شلونك؟ الحمد لله. شلون صحتك؟ تمام. شو اخبارك؟ زينة. شو اسمك؟ غفران. غفران. يا رب يا رب بجاه حبيبك محمد، هذه بنيه اسمها غفران، يعني كلها مغفرة وسماح. منو سماك غفران؟ أمي. الله يخليها يا ربي، الله يحفظها. شكرا. زين غفران، تتابعين برامجنا؟ طبعا. انا منو؟ ياسر سامي. مرحبا. هلا وسهلا. هلا غفران. شلونك؟ شلون الصحة؟ رمضان كريم. نورتينا غفران. بما انه انت احس بيك عندك طاقة مال تفكير، عندك هيك طاقة كبرى مال تفكير. تمام. غفران، اسود محرشف ما يقعد عليه شرشف. أسود محرشف. ما يقعد عليه شرشف. ما يقعد. 250 مليون دينار عراقي هسه انطيك اياها فورا، هسه يعني هيك اول ما حتجاوبين حنطيك 250 مليون دينار عراقي. عيد لي السؤال زين، ما بي يعني. غفران تحسها يعني من انه قاعدة تسال هذا السؤال دا يدور بدماغها، يعني اكو جواب، يعني بيها مجال. غفران بيها مجال، اي. اسود محرشف ما يقعد عليه شرشف. أسود محرشف ما يقعد عليه شرشف. 250 هسه اعطيك اياها. ساحبة ما طباخ، مرشحة يعني محرشفة ما يقعد عليها شرشف ولونها أسود. اني حقيقة يعني اريد افوزك، اريد افوزها، يعني ما اعرف ليش هيك اريد افوزها. عمي، اقدر افوزها؟ ها؟ اي، ما يقعد عليها شرشف. ساحبه. اي. ساحبه مالك بقلبي مكان. ساحبة. مكان ساحبه، هاي اغنية اسفه. ما ادري. والله غني لي إياها. اسفه مالك بقلبي مكان مكان اسفه. يلا اسمعها بصوتك، اسمعها بصوتك، يلا يلا. آسفة. باي. اسفه مالك بقلبي مكان مكان اسفه. آسفة. يلا. ما بصوتك، اريد اسمعها بصوتك، يلا. آسفة مالك بقلبي. انت مالك بقلبي مكان، اطلعي من حياتي غفران، سوي لي block. okay. ها. تمام. هجريني. okay. ما اريد اسمع صوتك بعد. يعني هسه الجواب غلط؟ لا تلحين علي بالاتصالات، انتهى الموضوع. okay تمام. bye bye غفران، bye.